من جديد أهلا بكم. أعلنت الشرطة الاتحادية اعتقال أحد قيادات داعش الإرهابي الملقب بأبي طلحة بعملية أمنية في جبال حمرين. القيادة قالت في بيان لها أن قوات الشرطة الاتحادية ألقت القبض على المدعو صباح حاتم عطية العبيدي والملقب بأبا طلحة بعد متابعته استخباريا لتحديد مكان اختبائه داخل أحد المضافات في جبال حمرين، وبينة أن الإرهابي كان يترأس مفارز إرهابية فعالة في قضاء الحويجة. هذا المكان اللي انت بيه، سلم نفسك راح تنقتل. والله طلقه ما نرمي عليك، طلقه ما نرمي عليك صباح. يلا احفر احفر احفر. صباح اعطيك الامان، والله العظيم كلام رجال. واخذ كل واحد يعوف السلاح، عوف السلاح، والله ما حد عوف السلاح. انسحب الكل ينسحب، انسحبوا يا ولد. ارجع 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 سيدي، ارجع ارجع. باوع والله ما حد يحاكيك. ارجع، اعطوه مجال، الكل يرجع. عوف السلاح، الكل ترجع يا ولد، عوف السلاح. طلع ايديك اثنيناتهم، طلع ايديك اثنيناتهم، يلا تحفر، طلع ايديك. يلا يلا قول يا الله نفسك على راحتك. طلع ايديك اثنيناتهم، ارفع اللي فوق. عليه. يلا بيدك بيدك بيدك. يلا راح ازول لك ايديك اثنيناتهم، طلع اللي فوق. واقف، عوف، هو راح يدفع نفسه. يلا صباح، صور زين، صور زين، صور زين. لا طلع ايدك صباح، اريد اشوف ايديناتك اثنيناتهم. ارفع ايديك. ايدك الثانية وينها؟ الثانية. يلا يلا اطلع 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 صباح، ما حد يحاكيك. اطلع، انسحب، خليه هو يطلع. اطلع يلا صباح، صباح يلا صباح اطلع صباح. انا اعطيتك الامان، اطلع. ما اكتلك والله، ما اكتلك، اطلع. هذا السلاح راح نخليه على صفحة، ما تضربني، ما نضربك والله ابد والله. تعال تعال اطلع. اقعد فرقع فالي انت. لا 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 حد يضرب، ولا حد يضرب، ولا حد يضرب. انا اعطيتك يا ولد، يا ولد. يلا تعالوا وياي، خليني قبح بس. خليه هو يطلع، خليه هو يطلع، خليه هو يطلع. عوفه عوفه، تعال اعطيني ايدك، اعطيني ايدك. يلا هسه اوقف، ارفع ايدك فوق، ارفع ايدك فوق. نزع نزع، انزل جوا شوف شو. والله ما عندي شيء. سلاحك وين؟ سلاحك وين؟ ارفع ايدك فوق، ارفع ايدك فوق. يلا نزل بجامه. light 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 light. والله ما عندي بالنفقة. ايش عندك؟ يلا يلا من مكان طبوره؟ يلا هو هذا المكان. ابطال ابطال ابطال. لا حد ضربه، لا حد ضربه، خلوه خلوه، لا حد ضربه. ويا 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 ويا، عوفه ويا عوفه.